السلام عليكم الاخوان. بغيت نتكلم اليوم على موضوع ديال الزواج او عشق المراة، يعني من طرف الرجل. وكاين رجال اللي عزيز عليهم عيالات كبر منهم في l'âge، يعني في السن. يعني هذا هو الموضوع ديال المجتمع المغربي. بحال دابا انا على سبيل المثال، انا جدي الله يرحمه، جده الله يرحمها، جدي كان صغير من جده ولكن بعام. يعني ماشي هذا هو المثال اللي باغي نعطي، غير هي رسميا officiellement كانت كتسمى جده الله يرحمها كبر من جدي ولكن بعام ما يبانش. انا كنتكلم على الفارق ديال l'âge، يعني اصلا باغي نتكلم على هذه القضيه، واش هي مشكل، واش زعما هي طابو في المجتمع، واش هي حشومه، يعني à partir من تصاحب حتى الزواج. يعني هاد الصاحب اللي تصاحب ماشي officiel وكتبان غريبه، وما بالك انسان اللي تزوج بوحده كبر منه. بحال واحد السيدة انايا كنت اتصلت معاها في الفيسبوك والميسنجر، لقيتها هي كبر مني ب5 سنين. قلت لها انا مستعد ندير صداقه معاك وقصة حب ونتلاقاو، ولا زدتي ولمتيني نتزوجوا، حيت انا كنت باغي حلال، ما كنقلبش على داكشي ديال العلاقات غير الشرعيه. قالت لي لا، قالت لي انا ولات جابت لي مثال، قالت لي حنا عندي خويا مقدم، وواحد الخطرة واحد السيدة من عائلتنا كانت كاتبه علينا، ونهار بغات تصايب واحد الورقة مشات المقاطعة ولا خوها اللي مقدم يعني كانت كاتبه عليهم. يعني كانت متزوجة بواحد السيد، وفي الشوفه كيبان بحال هكدا، ولكن داك خوها تجسس عليهم في الوراقي، لقى الراجل كبار، لقى الراجل صغير من المراة، وما فيها والو. هادشي اللي انا باغي نناقش. كاينه حرية التعبير وكاين العشق وكاين الحب، وياما امثله: زلاتان ابراهيموفيتش، ماكرون الرئيس ديال فرنسا جوج وحده ماشي غير كبر منه بحال جداه. اذا كاين نماذج كثيرة وكبيره في هذا العالم عند المشاهير وفي امريكان وفي اي دولة في العالم، انه ممكن الراجل يعني يتزوج ولا يتصاحب مع امراة كبر منه. هنا في المجتمع عندنا بزاف ديال الشباب، كتسمع الميمات بعداك، يعني هاد الدريات ديال 34 عام، 38 عام، يعني كتسمع ديك الميمه. يعني ديما هو لقيت انا في بحال في علم النفس، الا درنا التحليل النفسي من عند الله، وكاين بزاف ديال الناس كيبغيو مرا كبر منهم. يعني كاين اللي ما كيقدرش على l'âge كدو، كاين اللي ما كيقدرش يتصاحب مع وحده صغر منه ولا كدو في l'âge، ما عندوش الهضرة ديالها. par contre في حين ملي كيتلاقى مع شي وحده كبر منه كيلقى عندها l'expérience في الهضره، وحتى ديك المراة اللي كتكون كبيرة كتكون تي بغات ترجع المراهقة ديالها والشباب ديالها. وكاين عيالات هما كيموتوا على الشباب، كاين عيالات وصلوا 50 عام تبارك الله، 54 عام، 60 عام، 48 عام، كتقول لك انا باغا ولد 18 عام، ولد 24 عام، باغا هي ديما تبقى في العقل ديالها انها حتى هي عندها 24 عام. وكاين عيالات في نفس هذا l'âge ما كيوافقوش هذه القضيه. اذا كيف ما الرجال حتى هما ماشي كاملين بحال بحال، يعني منقسمين على جوج: اللي كيعشق مراة تكون صغر منه ولا قدو في l'âge، وكاين اللي كيعشق وحده كبر منه. حتى العيالات كذلك مثال. اذا هو واحد الموضوع، والمراة اللي فايتك في l'âge كتكون عندها خبره الحياة وكتجيك انت مراة مكموله psychologiquement، ماشي بحال دريه باقا jeune كتجيك في شي شكل. كله كيفاش. حتى راه كاين اللي كيعشق الدريات jeunes، راه الثاني تا هما راه ال top، اللحم الرطب ديال المراهقات بين قوسين، ضحكوا شويه. كاين اللي كتجيه المراة prête، كيشوف فيها الام ديالو، كيشوف فيها حادقه، كيشوفها صافي مراة مكموله وكيعشق. يعني كله راه كاين des qualités، الفروته فيها ال qualité، بس اي سلعه في العالم حاشا واش المراة تكون سلعه. زعما بغيت نعطيكم مثال، كاين ال qualité، كاين اللي انت الصوت ديال ديك المراة عجبك.